اللي تنعرف انا مانزين بي فريق كبير صراحه، فريق كبير وفريق قوي، وعنده يعني فريق اللي يعني عنده لعابه قويين، وحنا الحمد لله رحنا فريق قوي وكبير، وان شاء الله غادي تكون مقابله قويه وكبيره ان شاء الله، اللي غيستمتع بها الجمهور المغربي ان شاء الله، اللي عارفين قلوب ديالنا معنا. تي بي مازين بي واحد فريق اللي قوي، اللي منظم وكيكون قوي داخل الميدان ديالو، والحمد لله الفتح الرباطي واحد الفريق اللي قوي، وجيب واحد المنظومه اللي غادا وكتعطي الاكل ديالها، وان شاء الله هذا الشيء غادي يبان ان شاء الله في الماتش. بالنسبه للاستعدادات كانت الصراحه كنركزوا على العامل يعني البدني، كيفاش نجيبوا لافريشور لهذه المقابله، بحكم اننا سافرنا لتونس وقمنا مقابله كبيره. كنظن انك تنتظرنا يعني مقابله شاقه ان شاء الله، في يعني عارفين الاجواء كيفاش كتدوز في افريقيا ضد فريق خصم اللي هو قوي ومعروف على الساحه الافريقيه. كنتمنى من الله ان نجيبوا نتيجه ايجابيه ان شاء الله من ضد فريق مازيمبي، وان شاء الله باش نحسموا ان شاء الله التاهل لنا ان شاء الله. وهاد المباراه كيف قلت من قبل وجدنا لها كيف كنوجدوا لاي مباراه في الكاس، الدراري بيان كونسونتري ان شاء الله، غنديروا التعليمات اللي كيقول لنا المدرب، ونحاولوا نجيبوا واحد النتيجه ايجابيه اللي تخلينا نلعبوا بواحد الاريحيه في الماتش. روشو الحمد لله الحاله الصحيه في تحسن كبير الحمد لله، يعني ديك الالام اللي كنت كنحس بها ما بقاش، يعني كنشكر الصراحه، كنشكر الطاقم الطبي ديال فريق الفتح، يعني الصراحه الناس محترفه بشكل كبير، كنشكرهم من المره هذا، والحمد لله راني ان شاء الله مستعد لهذه المقابله هذه ان شاء الله. وانا جاهز كيف ما جاهزين صحابي، انا نعطي الماكسيمو للفرقه ديالي، ونحاول نشرف الفرقه والكره المغربيه احسن تشريف ان شاء الله. والصراحه الطقوس الافريقيه اول مره غادي نعيشها الصراحه، مازال ما عارفش، ما عنديش خبره كبيره، يعني كنشوف، ولكن باش نعيش كنظن ان هذه اول مقابله ليا في البطوله الافريقيه. كنتمنى من الله اننا نكتسبوا تجربه ان شاء الله، والصراحه الاهم عندنا هو نحققوا نتيجه ايجابيه ونسجلوا اهداف خارج الميدان باش نلعبوا باريحيه ان شاء الله في الميدان ديالنا. كيف كيعرف الجميع الادغال الافريقيه كتكون طقوس بوحدها، اجواء بوحدها، حنا غنحاولوا نجيريو هاد الماتش ديالنا بالطقوس ديالو، بكل شيء اللي حنا مجهزين ليه، باي حاجه كيف كيقولوا، باي حاجه حنا مجهزين للطقوس الافريقيه.
Juste d'arriver du Maroc, malgré que le temps de voyage était très long, mais on a voyagé dans de très belles conditions parce que voilà, on a eu un avion spécial pour nous seuls. On a très bien voyagé, on n'a pas senti le voyage, on est très bien arrivé ici. Donc voilà, maintenant on se concentre juste sur le match et pour faire un bon résultat. Bon voilà, le TP Mazembe, c'est une grande équipe, c'est une équipe habituée de la compétition. Mais bon voilà, c'est ce qu'on a vu maintenant, c'est une équipe prenable même chez eux. Vu ce que nous on a fait depuis le début de la compétition, on est sur une très belle lancée. Voilà, on se concentre que sur nous-mêmes et sur le match. Pour faire un très bon résultat. Je pense qu'on peut le faire, on a les capacités et Inch'Allah, on va le faire.